السلام عليكم. عندنا machine à laver unième، la référence هذه لقينا فيها مشكل في la carte mère. كان ال moteur électrique نتاعها ما يمشيش. المشكل ها راكم تشوفوا هنا la corrosion هذه، الزنجير هذا الماء اسمه يدير créer un mauvais contact. هاي la fiche نتاعها نفس الشيء، نتمنى تكون واضحة برك. ها هذا هو الماء، هذا الماء تلقاه يمشي لك مع هذا، كي يكون يعمرو يمشي لك معاها، يسيح على la carte mère. هذه la carte mère تاعها، وكن نيطوايها ونشوفو طراه كيما صوتا فيها ولا.